السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل إلينا سيد المرسلين وجعله رحمة للعالمين وخاتم النبيين وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن أحبهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. أيها الرئيسة الكريمة والضيوف الكرام والعلماء العظام وأساتذة الأجلة والسامعون والسامعات، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة. موضوعي اليوم آثار المعاصي والذنوب على المجتمعات والشعوب. أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم وأطيعوه وراقبوه دوما ولا تعصوه. عباد الله، لقد من الله على هذه الأمة فجعلها أمة هداية وسيادة اختارها الله لأشرف رسالاته واجتباها، فبعث فيها أفضل رسله وأنزل عليها أعظم كتبه، وبعدها النصر إن هي نصرت دينه والكرامة والعزة إن هي تمسكت بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، والسؤال هو: ما الذي دهانا معاشر المسلمين؟ وما الذي أصاب أمتنا فذلت وهانت؟ ما الدواعي والعوامل التي أوصلتها إلى هويد الغبراء واتضح بها في أعماق هذا الواقع السحيق؟ والجواب الذي لا يختلف فيه اثنان هو أن سبب ذلك كله الوقوع في الذنوب والمعاصي. وإذا تركت الأمة أمر ربها وخالفت أحكام دينها وتنكبت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، سلك الله بها طريق العناء والشقاء حتى تراجع دينها. وما أهون الخلق على الله إنهم أذاعوا أمره وجاهروا بمعصيته وقصروا في أحكام دينه. وهل عذبت أمة من الأمم في الحديث والقديم إلا بسبب ذنوبها؟ كما قال الله تعالى في سورة الرعد رقم الآية 11: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال الله تعالى أيضا في سورة الشورى رقم الآية 30: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وفي الحديث المتفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وإن المؤمن يغار وغار المؤمن ما حرم عليه. يا أمة الإسلام، إن للمعاصي في أمر بالغ على الأبدان والقلوب وشؤما قادحا في حياة الأمم والشعوب. قال الإمام علامة ابن القيم الجوزي رحمه الله تعالى في ذلك ما خلاصته أن الذنوب والمعاصي تضر، ولا شك أن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان. وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا سببه الذنوب والمعاصي؟ عباد الله، فما الذي أخرج الوالدين من الجنة؟ وما الذي أخرج إبليس من ملكوت السماء وبدله بالقرب بعدا لعنا وبالجمال قبحا وبالجنة نارا؟ وما الذي أغرق أهل الأرض كلهم حتى على الماء رؤوس الجبال؟ وما الذي أغرق فرعون وقومه في البحر؟ وما الذي بعث على بني إسرائيل قوما ولباس شديد وجاسوا خلال الديار وكان بعدا مفعولا؟ أيها المستمعون الكرام، ومن عقوبات المعاصي حرمان العلم والرزق والوحشة والعسر وفساد العقل والختم على القلوب وحصول أنواع العذاب والبلاء في الدنيا وفي القبر وفي يوم القيامة. فبالجملة فكل شر والفساد فكل شر والبلاد العاجل فسببه الذنوب والمعاصي. عباد الله، اعلموا أنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بالتوبة، فتوبوا إليه واستغفروه لعل الله يعفو ويتوب ويتجاوز. فقد وعد عباده في قوله سبحانه وتعالى في سورة الزمر رقم الآية 53: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم
أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أخيرا أدعو الله أن يجعل عاقبتنا حميدا وأن يجعلنا من أصحاب الجنة النعيم. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.